السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. وقال تعالى: فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. لقد أنعم الله علينا بكثير من النعم، والفواكه واحدة من نعم الله علينا. يشكل التمر والفواكه المجففة والمكسرات جزءا من النظام الغذائي الصحي خلال شهر رمضان المبارك، ولكن احذر من الإفراط في تناول الفواكه المجففة لأنها تحتوي على نسبة عالية من السكر. هذه المأكولات تزود الجسم بالعناصر الغذائية الصحية، وهي أيضا غنية بالطاقة، وبالتالي تساعد في المحافظة على الحيوية طوال هذا الشهر الكريم، ولكن طبعا يجب تناولها باعتدال لتجنب زيادة الوزن. وإليك هذه الوصفة المنعشة لحليب الفواكه المجففة واللذيذة. المكونات: ربع كوب من اللوز، ربع كوب من الفستق الحلبي غير مملح، كوب من الكاشو مع القشور، ربع كوب من الزبيب المجفف، 8 تمرات، 3 حبات تين مجفف، كوبان ونصف حليب. طريقة التحضير: اخلطي جميع المكسرات والفواكه المجففة مع الحليب في خلاط حتى يصبح الخليط لزجا، ثم ضعيهم في كاسات. زيني الكاسات بقليل من شرائح الفواكه المجففة والمكسرات وقدميها على الفور، واستمتعي أنت وأفراد أسرتك. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.